بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. علمني رمضان أن ليس هناك لذة تساوي لذة الوقوف بين يدي الله في جوف الليل. يكفي أن الله سبحانه وتعالى أخفى عن أهلها النعيم الذي أظهره عليهم، وذلك دليل على كثرته ووفرته، لقول الله عز وجل: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وعلمني رمضان أن أتعبد لله بالطعام كما أتعبد له بالصيام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة، والحمد لله رب العالمين.